أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: ويوم نبعث من كل أمة شهيدا، يعني رسولا، ثم لا يؤذن للذين كفروا في الاعتذار، وقيل في الكلام أصلا، ولا هم يسترضون، يعني لا يكلفون أن يرضوا ربهم. يسترضون ولا هم يستعتبون يسترضون ولا هم يسترضون، يعني لا يكلفون أن يرضوا ربهم، لأن الآخرة ليست بدار تكليف، ولا يرجعون إلى الدنيا فيتوبون. وحقيقة المعنى في الاستعتاب أنه التعرض لطلب الرضا، وهذا الباب منسد في الآخرة على الكفار. وإذا رأى الذين ظلموا كفروا العذاب، يعني جهنم، فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. وإذا رأى الذين أشركوا يوم القيامة شركاءهم أوثانهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك أربابا ونعبدهم، فألقوا، يعني الأوثان، إليهم القول، أي قالوا لهم إنكم لكاذبون في تسميتنا آلهة ما دعوناكم إلى عبادتنا. وألقوا، يعني المشركين، إلى الله يومئذ السلم، استسلموا وانقادوا لحكمه فيهم، ولم تغن عنهم آلهتهم شيئا، وضل وزال عنهم ما كانوا يفترون من أنها تشفع لهم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله منعوا الناس عن طريق الحق، زدناهم عذابا فوق العذاب. قال عبد الله: عقارب لها أنياب أمثال النخل الطوال. وقال سعيد بن جبير: حيات أمثال البخت، وعقارب أمثال البغال، تلسع إحداهن اللسعة يجد صاحبها حمتها 40 خريفا. وقال ابن عباس ومقاتل: يعني 5 أنهار من صفر مذاب كالنار تسيل من تحت العرش، يعذبون بها 3 على مقدار الليل و2 على مقدار النهار. وقيل إنهم يخرجون من حر النار إلى برد الزمهرير، فيبادرون من شدة الزمهرير إلى النار مستغيثين بها. وقيل يضاعف لهم العذاب بما كانوا يفسدون في الدنيا بالكفر وصد الناس عن الإيمان. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم، يعني نبيا من أنفسهم، لأن الأنبياء كانت تبعث إلى الأمم منها. وجئنا بك يا محمد شهيدا على هؤلاء الذين بعثت إليهم، ونزلنا عليك الكتاب بيانا لكل شيء يحتاج إليه من الأمر والنهي،
والحلال والحرام والحدود والأحكام، وهدى من الضلالة، ورحمة وبشرى بشارة للمسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. يذكر الله تعالى في هذه الآية الكريمة إقامة الشهيد على الكافرين يوم القيامة، وهو الرسول يشهد على كل أمة رسولها يشهد على كل أمة رسولها أنه قد بلغها وبما أجابته بما بلغها، كما قال تعالى في آيات أخر كما في القصص من قول الله تعالى: ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. وكما في هذه السورة أيضا مما سبق من الآيات من قول الله عز وجل، مما سيأتي من قول الله عز وجل: ويوم نبعث من كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. وقال في سورة النساء: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. وذكر الله عز وجل في سورة البقرة والحج فضل هذه الأمة بإقامتها شهيدة على الأمم السابقة، كما قال تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وكما في الحج من قوله تعالى: وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. كما روى الإمام أحمد عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يجيء النبي يوم القيامة ومعه الرجلان وأكثر، أو مع الرجلان وأكثر من ذلك، فيدعى قومه فيقال لهم: هل بلغكم هذا؟ فيقولون: لا. فيقال له: هل بلغت قومك؟ فيقول: نعم. فيقال له: من يشهد لك؟ فيقول: محمد صلى الله عليه وسلم وأمته. فيدعى بمحمد صلى الله عليه وسلم وأمته فيقال لهم: هل بلغ هذا قومه؟ فيقولون: نعم. فيقال: وما علمكم؟ فيقولون: جاءنا نبينا صلى الله عليه وسلم فأخبرنا أن الرسل قد بلغوا، فذلك قول الله عز وجل: لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وأيضا لمقام هذه الأمة بين الأمم، تسلم الأمم لهذه الأمة الفضل والقيادة. وقوله تعالى: ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون، ثم لا يؤذن للذين كفروا لما قامت عليهم الحجة وشهد عليهم الرسول وشهدت عليهم أمة الإسلام لم يبق لهم كلام، فانقطعت حجتهم في ذلك ولم يؤذن لهم بالكلام لعدم فائدته، كما ذكر الله ذلك في آيات أخر، كما في المرسلات من قوله تعالى: هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
وكما قال تعالى في هذه السورة في النحل: ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. فالحجج المسكتة تقطع النطق والكلام كما هو مشاهد في حال الدنيا، فكيف بالآخرة؟ ينقطع الكلام فلا يبقى لهم كلام. وإن كان الكفار والمشركون قد يتكلمون على حسب المواضع من القيامة ظنا منهم أن كلامهم سيفيدهم وسينفعهم، كما قال الله تعالى حاكيا عنهم قولهم كما في الأنعام من قول الله عز وجل: ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. فهم تكلموا هنا بحسب حالهم من مواضع القيامة، فلكل موضع ولكل حال مقال. وكما مر معنا في هذه السورة من قول الله تعالى: ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء. هنا تكلموا فقالوا ما كنا نعمل من سوء. بلى إن الله، فيجيب الله عز وجل بقوله: بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. وكما في غافر من قوله تعالى: ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. فالكافرون لهم مقامات في الآخرة: مقام يتكلمون فيه ومقام تنقطع الحجج وينقطع بهم الكلام فلا يتكلمون. وهذا انقطاع والكلام الذي يتكلم به الكفار في الآخرة هو والله أعلم أشد عذابا ونكالا وغصة عليهم، وذلك حين يقع في قلوبهم ما شاء الله أن يوقعه من رجاء النجاة حتى إذا اشرابت أعناقهم لذلك جاءهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون، كما قال تعالى: ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. فهذا الكلام الذي يتكلمون به إذا تكلموا به ثم انقطعت عنهم الحجة وانقطع الكلام كان في ذلك عذابا أشد لهم من إقامة الرسول شهيدا عليهم، والله أعلم. وكما يفعل الله عز وجل بالمنافقين حين يمضون في عرصات القيامة مع المؤمنين فيحسبون أنهم ناجون مثلهم فيقولون للمؤمنين: انظرونا نقتبس من نوركم، فيقال لهم: ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا. فهنا يقطع الله عز وجل رجاءهم بالنجاة ويضرب بينهم وبين المؤمنين سورا كما أخبر الله عز وجل: فضرب بينهم بسور باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. نسأل الله العافية من حال الكافرين والمنافقين. وقوله جل وعلا: ولا هم يستعتبون. الاستعتاب هو استفعال من طلب العتبى وهو استرضاء الغاضب
استرضاء الغاضب إذا غضب حتى يعتب، بمعنى يقبل العذر، كما قال الشاعر: فإن كنت مظلوما فعبدا ظلمته، وإن كنت ذا عتبى فمثلك يعتب. وقال آخر: أمن المنون وريبه تتوجع، والدهر ليس بمعتب من يجزع. أمن المنون وريبه تتوجع، والدهر ليس بمعتب من يجزع، يعني لا يقبل منه العذر. الدهر لا يقبل، أو يعني الحوادث لا تقبل، لأن الله عز وجل، وهذا المعنى يعني فيه ليس الدهر له قبول، ولكن المعنى المجازي. وقد جاء هذا الحرف من القرآن في آيات، كما في قوله تعالى: فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. وكما قال تعالى: فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. وقال جل وعلا: ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. وكل هذه الآيات في هذا المعنى، بمعنى أنه لا يقبل منهم العذر، فليس عذرهم مقبول، كما قال تعالى. ثم قال تعالى: وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. هذا زيادة في عذابهم بعد أن قطع الله عنهم الرجاء في كل ما يحسبون به النجاة، فيحصل لهم اليقين أن مصيرهم إلى النار، نسأل الله العافية. كما قال تعالى: ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. والظن هنا بمعنى اليقين، كما في قوله تعالى: قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله. فالظن في اللغة يأتي على الشك ويأتي على اليقين، فهو من ألفاظ الأضداد. فيظهر لهم هنا بعد أن يروا العذاب، يبقى لهم أملان: أمل التخفيف من العذاب، أو الإنظار في أن ينظروا حتى يعني يمهلوا في إيقاع العذاب بهم، فيقطع الله عز وجل عنهم هذين الأملين بقوله: فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. وذكر الله عز وجل في آيات أخرى أن النار ترى الكافرين فتزداد حقا وغيظا عليهم، كما قال تعالى: إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا، نسأل الله العافية. وقال تعالى: إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ، نسأل الله العافية. هذه حال النار مع الكافرين. ثم قال تعالى: وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. يذكر الله تعالى حسرة أخرى من حسرات الكافرين حين يرون الذين أشركوا بهم مع الله، فينادون ربهم جل وعلا بقولهم: ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك، يعني إن هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعوهم ونعبدهم من دونك، يحسبون أن هذا يغنيهم وأنهم يتقاسمون معهم العذاب، فتكذبهم معبوداتهم الذين أشركوا بهم مع الله. وهذا التكذيب ليس تكذيب وقوع، بل هو تكذيب استحقاق، فهم قد أشركوا
بالله عز وجل بهذه المعبودات التي عبدوها من دون الله. هذا الشرك هو ضلال مبين، فلذلك كذبهم هؤلاء الذين أشركوا بهم، فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. يعني فليس نحن شركاء مع الله، ولا أحد يكون مع الله شريكا، ففعلكم كذب وخطأ. وأيضا يعبر بالكذب في اللغة على الخطأ، كما يقال كذب فلان بمعنى أخطأ، وهذا دارج عند العرب. فقولهم فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون، أي إنكم لخاطئون ومخطئون في هذا الزعم بأننا شركاء مع الله. فهنا يتبرأ هؤلاء المعبودون من عبادة هؤلاء العابدين. وقد بين الله عز وجل هذا المعنى في آيات أخر، كما قال تعالى: ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون، وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وكما قال تعالى: واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا، إلى غير ذلك من الآيات في هذا المعنى. ثم قال تعالى: وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون. يبين الله عز وجل تمام استسلامهم لله، استسلامهم له، فليس من الله ملجأ ولا مهرب، وقد بذلوا ما في وسعهم من طلب النجاة، لكن لا نجاة ولا مهرب. فهنا يلقون إلى الله السلم ويستسلمون، فبين الله عز وجل استسلامهم بقوله: وألقوا إلى الله يومئذ السلم، يعني الاستسلام. وذهبت كل دعواهم الباطلة وافتراءاتهم الكاذبة في مثل ما حكى الله عز وجل عنهم من آيات، كما في هذه السورة من قول الله عز وجل: وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. وكما في قوله تعالى عن الكافر: ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. فهؤلاء الكفار يزعمون في محاجتهم للمؤمنين وللنبي صلى الله عليه وسلم أن لهم الحسنى، كما قال الله عز وجل، يعني أن لهم عند الله الحسنى والجنة. وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. هكذا بين الله عز وجل ورد عليهم قولهم. وكما قال الكافر: ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى. كما ضل عنهم ما كانوا يزعمونه ويفترونه من هذه المعبودات أنها ستنفعهم وتشفع لهم، كما أخبر الله عز وجل عنهم بقوله: والذين اتخذوا من دون الله أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. فهذا الزعم الذي زعمه المشركون ضل عنهم وزال هذا الافتراء، وضل عنهم ما كانوا يفترونه من هذه الأقوال الكاذبة الباطلة. ثم قال جل وعلا: الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا
فوق العذاب بما كانوا يفسدون. يخبر الله تعالى في هذه الآية ما توعد به الكافرون عما توعد به الكافرين الصادين عن سبيل الله من زيادة العذاب، كما زاد ضلالهم وفسادهم وإفسادهم، كما جاء ذلك في آيات أخر كقوله تعالى: إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. وقال جل وعلا في سورة محمد: الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. وقال في نفس السورة: إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. وقال أيضا في سورة محمد أيضا: إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. وصد هنا، صد في اللغة تأتي متعدية وتأتي لازمة. تأتي متعدية بحرف الجر بمعنى صدوا غيرهم عن الحق، كما في هذه الآيات، كما في الآيات السابقات كلها فيها أنها جاءت متعدية، صدوا غيرهم عن الحق، أو صد عن الحق بمعنى أعرض عنه. صد يصد، هذا إيش بالضم بمعنى صدوا غيرهم، وصد يصد بالكسر بمعنى أعرض عن الحق. وقد جاء في سورة الزخرف قوله تعالى: وإذا ضرب إيش ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون، في قراءة بالكسر هي قراءتنا يصدون، وفي قراءة بالضم يصدون، وكلا القراءتين صحيحتان. ومعنى الضم يصدون، يصدون غيرهم، ومعنى الكسر يصدون، هم يصدون عن الحق. والأرجح هو في هذه الآية المعنى المتعدي من قول الله عز وجل: وصدوا، وش الآية؟ إن الذين كفروا الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله، يعني صدوا غيرهم. وذلك لأن الله عز وجل ختم الآية بقوله: زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا إيش يفسدون. فهم صدوا وأفسدوا فصدوا غيرهم. فالأرجح في هذه الآية أنها من باب صد يصد، ولا يصد؟ يصد بالضم وليس بالكسر، يصد بمعنى صد غيره، لأن الله عز وجل قال: وزدناهم عذابا فوق العذاب، وهذا لأنهم مع كفرهم صدوا الناس عن الحق، فكان الكفرهم قد ازداد بالصد عن سبيل الله، فزادهم الله عز وجل عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. ثم قال تعالى: ويوم نبعث من كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك على هؤلاء شهيدا وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. كما مر معنا آنفا من أن الله عز وجل يقرر الأمم ويشهد عليهم الرسل أنهم بلغوهم، فكل أمة يشهد عليها رسولها، وأمة الإسلام يشهد عليها الرسول صلى الله عليه وسلم، كما في هذه الآية: وجئنا بك شهيدا على هؤلاء. وكما في آية النساء وهي قوله تعالى: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك
على هؤلاء شهيدا. وقد جاء في الصحيح عن ابن مسعود رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال له: اقرأ علي. فقال عبد الله رضي الله عنه: أقرأ عليك وعليك أنزل؟ قال: فإني أحب أن أسمعه من غيري. قال: فقرأت عليه سورة النساء حتى إذا أتيت هذه الآية: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد؟ قال: حسبك الآن. فالتفت إليه فإذا عيناه تذرفان بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم. وقوله تعالى: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء، هذا امتنان عظيم من الله عز وجل على الناس أجمعين بهذا الكتاب المبين الذي بين الله فيه كل شيء يحتاج الناس إلى بيانه فيما يتعلق بأمر دينهم ومعادهم. أما الدنيا فموكولة إلى البشر، الدنيا وأمر الدنيا وعلوم الدنيا موكولة إلى البشر وتجاربهم. ولذلك العلم الدنيوي يسمى العلم ايش؟ تجريبي. هذا علم تجريبي. كل العلوم الدنيوية علوم تجريبية، إنما أخذها الناس بالتجارب. والناس والعلوم المتحصلة لهم من هذا في أمور الدنيا كلها تجارب يبني بعضهم على بعضها، فتكونت العلوم التجريبية من علم الطب وعلم الهندسة وسائر العلوم، فكلها في شأن الدنيا. ولم يكن تكون العلوم الشرعية في أمر الدنيا، يعني من حيث أن تكون في الدنيا خالصة. أما في ما يتعلق ببيع الناس وشرائهم وأمور دنياهم فإن لها شأن في الشريعة، لأن الإنسان يتعبد الله عز وجل في كل أحواله، في بيعه وشرائه وكل أحواله. فقد جاءت الشريعة في الأمر الذي يتعلق بالدين والتعبد، ولذلك الله عز وجل حرم معاملات من المعاملات وأباح أخرى. أباح البيع وحرم الربا، ورد على قول المشركين قولهم: إنما البيع مثل الربا. فقال الله عز وجل في رده عليهم: وأحل الله البيع وحرم الربا. فهذا الأمر في شأن الدنيا ومعاملات الناس فيها فيما يتعلق بالتعبد والعمل الذي الله عز وجل شرعه لهم. أما في حياتهم وعلومهم الدنيوية فهي علوم تجريبية ليس لها في شأن الكتاب والسنة، يعني لم يتطرق الكتاب والسنة فيها بشيء إلا أمور يسيرة ليست في صلب الأمر. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء إلى المدينة وكان الصحابة رضي الله عنهم الأنصار أهل نخل يؤبرون، يعني يلقحون النخل، قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ما عليكم لو تركتموه. فتركه الصحابة رضي الله عنهم ولم يؤبروا النخل، فخرج النخل شيصا، يعني لم يكن ينبت التمر كما هي العادة بعد التأبير. فقال النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك: أنتم أعلم بأمور دنياكم. فقول الله عز وجل: ما فرطنا في الكتاب من شيء، هو فيما يتعلق بأمر الدين وأمر المعاد. أما ما سوى ذلك من أمور الدنيا فهي موكولة للبشر وتجاربهم فيما يتعلق بمثلا علوم
العلوم التجريبية كالطب والهندسة وغير ذلك. والسنة مكملة للقرآن وشارحة له ومفصلة لما أجمل منه. لذا أشار الله عز وجل إلى وجوب الرجوع إليها في قوله جل وعلا: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وكما مر معنا في هذه السورة، سورة النحل، من قول الله عز وجل: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. فهذه السنة مكملة للقرآن وشارحة له. فالله عز وجل قال: ما فرطنا في الكتاب من شيء، يعني فيما هو من أمر دينكم ومعادكم كله قد بينه الله عز وجل وأوضحه وفصله فيما تحتاجون إليه. ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. وقوله جل وعلا: وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين، هذا وصف للقرآن، فوصف الله عز وجل القرآن العظيم بأنه هدى، كما قال تعالى: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وقال تعالى: ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. وقال تعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وقال تعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. فنسأل الله يجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وقائدنا إلى جناته جنات النعيم. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. ونقف على قول الله عز وجل: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. صلى الله وسلم على نبينا. إياكم.